السلام عليكم. بغيت نوجه الرسالة اخي جميع المسؤولين وجميع الصياده، خصنا نتحدوا ضد هذا الاستعباد هذا اخي، وهذا الظلم وهذا التعدي هذا اللي كنتعرضوا ليه اخي. بلايا، ها هي بلايا، قال لك ما تصطادش هنايا اوتيل على الصوفيتي. شنو هاد الصوفيتي هذا؟ شي حاجة مقدسه، ما نصطادوش بغرطه. قال لك ما تصطادش حدا الاوتيل، مشي بحالك. هز ساعدتو، جاو كيضغط، قال لك جمع راسك، جمع القصب ديالك ولا غنهزوهم لك. واش حنا رجعنا؟ شنو هادشي؟ اللهم من هذا منكر اخاي، وبغاو يهضروا معانا وبغاو يضربوا السي ايمن. شنو؟ يعني السي ايمن هضر معاهم بالادب، هما بغاو يضربوه. نقول علاش اخي؟ قال لك ما جمعتش شي قصر غنقرطوا هذا القصر. علاش قرط لك القصر ديالي اخي؟ بحال ديما هذا، بحال ربي اخي، لا من حقنا. كنوجهوا هاد الجمعيات كانوا خصهم يتحدوا، والناس والصياده، خصنا هادشي هذا بزاف. هادشي الصيد مع بزاف، هادشي هذا الصيد معرض، رجعنا معرضين بزاف. حاجة واحدة كنركز عليها، هو الاخ ايمن هضر معاهم بالادب، هما بغاو يضربوه. واحد جا بغا يضربو، بغا كيصدع معاه. شنو هادشي هذا؟ شوف القصر، شوف هذا القصر ديالنا فين طيح. حشومه هادشي هذا. علاش ما حنا بعيدين على قصر الملك، ها بعادين اخي. ها شوف القصر، شوف الحوايج ديالنا فين هما، واقفين مع الحوايج ديالنا. هاد المصيبة. هذا منكر ولا ديري راهم مسيبين وخليه. السلام عليكم. وحنا الصيادة خصنا نتحدوا، اذا ما اتحدناش وبقينا ما شوية شوية غيزولونا البلايه هذه كامله. شكرا اخي.